هذه كان عندنا شي مدينة بكان اللهم بارك. بنت الطوبة اللهم بارك. ايوا السكر الشغل مثلا راه فيها 140 كيلو. ها زيد زيد زيد. يا محمد استفال يا محمد. زيدي يا محمد هذيك الطريقة طلعي الثلاجة. طلع على الفريقو السيد. طلعي. ها يلا طريق السلامة. ها بنتها. ها الخير تبارك الله. اللهم بارك. واش بركان بالضبط ولا ماذا؟ سوليه. بركان.